السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة زي ما احنا شايفين كده هنشتغل وحدة جميلة جدا بسيطة وسهلة مع التشبيك. زي ما احنا شايفين كده ممكن نعمل منها بوليرو سهل وبسيط. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. قبل ما نبتدي الفيديو هوضح بعض الأسئلة اللي معظم المتابعين بيسألوني عليها. دي طبعا القناة بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده، قناة كروشيه يوتيوب. ده اللوجو بتاعنا، لوجو القناة. هجيب الفيديوهات ازاي؟ بسحب الشاشة بالطريقة دي. دي الموديلات اللي موجودة على القناة. فهشغل الفيديو بالطريقة دي كده. بعد ما شغلت الفيديو، ازاي اسرع او ابطأ الفيديو؟ بدوس على الشاشة دوسة بسيطة كده، بتطلع لي 3 نقط زي ما احنا شايفين كده. ال3 نقط دول بدوس عليهم بيجيب لي البلاي باك سبيد، يعني سرعة الفيديو. عندي ال3 اختيارات اللي فوق ده لتبطيء الفيديو. عندي ال3 اختيارات اللي تحت ده لسرعة الفيديو. يعني لو دوست على اخر اختيار الفيديو بيسرع. اللي احنا عاملين 3 قدام و3 ورا. طبعا تحت ال3 اللي قدام في 3. طيب انا عايزة ابطئ الفيديو، بدوس على نفس الاختيار وادوس على اول اختيار من فوق. هتديني الفيديو بطيء جدا. في البداية هنعمل سلسلة البداية وهنشتغل 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6، واقفل في اول سلسلة بمنزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود، واشتغل جوه الحلقة عمود كده، التاني التالت الرابع الخامس السادس السابع الثامن التاسع العاشر. هكملهم 24 عمود. انا كده اشتغلت 24 عمود. بعد كده هقفل في تالت سلسلة بمنزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلتين مسافة. بعد كده هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اشتغل عمود واخد سلسلتين واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود واشتغل سلسلتين واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود واشتغل سلسلتين واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد عمود، واكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهشتغل سلسلتين واقفل في تالت سلسلة. 1 2 3. كده اصبح عندي 12 فراغ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 فراغ. بعد كده هدخل في الفراغ واسحب منزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود، كمان عمود، التالت الرابع. في كل فراغ هشتغل 4 عواميد، عمود، التاني، التالت،
الرابع، وكمل بنفس النمط لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وفي كل فراغ اشتغلنا 4 عواميد. بعد كده هقفل في تالت سلسلة بمنزلقة، وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود. بعد كده اخد العمود اللي بعده غير مكتمل، العمود اللي بعده غير مكتمل، العمود اللي بعده غير مكتمل بالشكل ده، واخدهم كلهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 5 سلاسل. اشتغل عمود غير مكتمل زي ما احنا شايفين كده في الغرزة اللي بعدها، عمود غير مكتمل في العمود اللي بعده، التالت، الرابع، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 5. الغرزة اللي بعد كده اخد عمود غير مكتمل، التاني، التالت، الرابع، واخدهم كلهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دي كده أول زاوية. أول زاوية أنا عندي هنا 4 زوايا، 1 2 3 4، فكده اشتغلت أول زاوية. هشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع، واخدهم في حلقة واحدة، واشتغل 1 2 3 4 5 سلاسل زي ما احنا شايفين كده. العمود ده اخر عمود اشتغلنا فيه العمود الرابع. بعد كده بشتغل الغرزة اللي بعدها عمود، التاني، التالت، الرابع، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 5، واكرر عمود، التاني، التالت، الرابع، واخدهم كلهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، واكرر اشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع بالشكل ده، واخدهم كلهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 5، عمود، التاني، التالت، الرابع، وارتفع 1 2 3 4 5. بعد كده اشتغل نفس الكلام 4 عواميد. بعد كده اشتغل الزاوية التالتة. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 4 عواميد. طبعا العواميد غير مكتملة. بعد كده ارتفعت 10 سلاسل. بعد كده خدت 4 عواميد غير مكتملة. بعد كده 5 سلاسل، 4 عواميد غير مكتملة. بعد كده 1 2 3 4 5، اخر 4 عواميد، التالت، الرابع، واخدهم كلهم في حلقة واحدة. دي اخر زاوية. ارتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، واقفل في اول غرزة احنا اشتغلناها في السطر بمنزلقة، واخد سلسلة الامان وقص الخيط. دي كده الوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده. طب احنا كده خلصنا الوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفين. الخطوة اللي بعد كده هي التشبيك. انا كده بخلص السطر اللي فيه عواميد
بعد كده برتفع واشتغل الاربع عواميد اول 4 عواميد في السطر. بعد كده ارتفع 1 2 سلسلتين، واجي في اول فراغ بعد الزاوية، هاجي هنا كده واشتغل منزلقة او غرزة حشو، وارتفع سلسلتين واروح على الوحدة اللي احنا لسه بنشتغل فيها واشتغل 4 عواميد غير مكتملة. واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع سلسلتين واروح على الفراغ اللي بعده واخد منزلقة، وارتفع سلسلتين واروح على الوحدة اللي لسه غير مكتملة واخد عمود التاني التالت الرابع، واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. هنشتغل في الزاوية، هنرتفع 1 2 3 4 5، واجي هنا في الزاوية واشتغل منزلقة، وارتفع 1 2 3 4 5 بالشكل ده، واكمل نفس الشغل لحد ما اوصل عند الزاوية التانية. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا الزاوية وخلصناها. بعد كده اشتغلنا شغلنا الطبيعي في الزاوية التانية. لو انت هتشبكي وحدة تانية بتشبكي، وبنرجع تاني نشتغل نفس الخطوات. احنا كده اشتغلنا 5 سلاسل، 6 7 8 9 10، وبنرجع نشتغل شغلنا عادي في الجوانب 4 عواميد غير مكتملة، وناخدهم في حلقة واحدة. 1 2 3 4 5 عمود التاني التالت الرابع غير مكتملين، 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5، وبعد كده نشبك في الزاوية ونرتفع 1 2 3 4 5 ونشتغل شغل الجوانب. ده في حالة انك بتشبكي من الاربع اتجاهات. نفس خطوات التشبيك اللي احنا شبكناها هنا برضو بتشبكيها في الوحدة التالتة. لو في وحدة تالتة بتشبكيها بنفس الخطوات اللي احنا شبكناها في الوحدتين الاولى والتانية. طيب انا كده خلصت ووصلت لنهاية السطر. هشبك ازاي اخر جزء او اخر زاوية؟ هرتفع 1 2 3 4 5 واجي هنا في اخر زاوية واشتغل منزلقة، وارتفع 1 2 3 4 5. هاجي هنا بقى في بداية السطر خالص واقفل بمنزلقة. بالشكل ده، واخد سلسلة الامان وقص الخيط. تنظيف الخيوط بيبقى في ظهر الوحدة. ده بيبقى شكل الوحدتين وهما متشبكين في بعض بالشكل ده. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، واي استفسار نكتبه في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامة.